السلام عليكم. اليوم عندنا واحد الدرس ديال البكالوريا. من بعد ما شفنا التناقص الاشعاعي، الراديو اكتيفيتي، ومن بعد ما شفنا الالكتريسيتي، on va commencer une série de vidéos de mécanique. Ça c'est la première leçon اللي هي les lois de Newton. هذا هو لو بلان ديال هاد لا leçon هذه. ان شاء الله حنا غادي نحاولوا نديرو des expériences in امكن، ما كانش امكن غادي نديرو دي سيمولاسيون pour bien assimiler هذا الكور هذا ديال الميكانيك. هذا الدرس هذا الي كابيتال باسكو لي لوا دو نيوتن، هاد لي لوا دو نيوتن هما اللي كنستعملو pour faire les calculs et pour étudier les mouvements. D'accord. الميكانيك هي الحركه، هي الموفمون. فهاد اللوسون هذا غادي نشوفو لي برينسيپو ريفيرونسيال، لي فيكتور دو بوزيسيون، لي فيكتور فيتاس انستانتاني، لي ديفينيسيون ديالهم، لي كوردوني ديال فيتاس انستانتاني، وغادي نشوفو فيكتور اكسيليراسيون انستانتاني، لي ديفينيسيون، وغادي نشوفو لي كوردوني ديال هاد لاكسيليراسيون في الغوبا كارتيزيان وفي لا باز فريني. من بعد غادي نشوفوا لي لوا دو نيوتن اللي هما ثلاثه ديال اللوا، البروميير لوا، دوزيام لوا، تروازيام لوا، وغادي نشرحوهم. وفي الاخر غادي نشوفوا الموفمون ريكتيلين يونيفورمون فاريي، ديفينيسيون و لي زيكواسيون اورير ديال الموفمون. اذا نبداو ان شاء الله. اللي اول مره تيشوف هذه القناه كان نشجعوه انه يشجعنا باش تابونا ويلايكي، باش ان شاء الله يتوصل باي جديد. اذا غنبداو. هذا هو الدرس ديالنا. فوالا لي برينسيپو ريفيرونسيال. اشنو هما بعدا لي ريفيرونسيال؟ ريفيرونسيال هو واحد الحاجه بارابور، كما تعرفوا الموفمون غولاتيف، نسبيه. اذا الريفيرونسيال واحد الحاجه غادي نشوفوها بالنسبه ليها، غادي نعبروا على الموفمون. Le référentiel terrestre est un référentiel centré sur le centre de masse de la Terre et dont les trois axes sont liés au globe terrestre. هذا لو ريفيرونسيال تيرستر هو اللي كنستعملوه سوفون باش نشوفوا شي موفمون اللي كتكون سور لا تير. كاين لو ريفيرونسيال جيوسنتريك، il est constitué du centre de la Terre et de trois axes pointant vers les étoiles fixes. هذا غالبا كنستعملوه مثلا الا بغينا نشوفوا الموفمون ديال واحد ساتيليت بارابور لا تير. وكاين لو ريفيرونسيال هيليوسنتريك، il est constitué du centre du soleil et de trois axes pointant vers les étoiles fixes. هذا كنستعملوه فاش كيكون مثلا الموفمون ديال لي زاستر، مثلا لا تير اوتور دو السوليل. واشنو هو الريفيرونسيال بالضبط؟ الريفيرونسيال هو واحد ان روبير ديسباس موني دون اورلوج، تيكون عندنا واحد لي تخوا زاكس اللي هما بهم كنديروا كنحدوا لا بوزيسيون في لاسباس. ولكن كيخصنا اوسي باسكو الموفمون سا سو فيكسي دون لو طون، تيخصنا واحد الروبير ديال لو طون اللي كتكون اورلوج كتكون لاصقه معاه، كوم سا horloge par rapport à laquelle on va dire que celui qui bouge, il va être à l'instant T1 position مثلا P1 à l'instant T2. ضروري هذا هو الريفيرونسيال. لا نوسيون ريفيرونسيال هي هذه فيكتور دو بوزيسيون. او جي باغ اكزومبل عندي هذا هو الموفمون دون بارتيكول مثلا. البوزيسيون ديالها كتحدد بهذيك الفيكتور او جي اللي كوم سا. في هاد لو روبير ديسباس كوم جو فيان دو دير ار او جي كا، كنحدد هذيك البوزيسيون بهاد الفيكتور تتسمى فيكتور دو بوزيسيون او جي. في هاد الحاله غادي نعطيو نقولوا اكس اي بارابور لاكس او اكس، y بارابور لاكس او y، و z بارابور لاكس او z اللي هي. هادي 3 كوردوني هما اللي كيحددوا ليا البوزيسيون على الانستون تي، وهذه كتسمى اون فونكسيون اورير. غادي نشوفها باغ لا سويت. كما تلاحظوا بما انه كيتحرك، اكس كتغير و y تتغير و z تتغير او كور دو طون. سيتادير اكس غتكون فونكسيون دو تي، و y غتكون داله ديال الزمن، وهذه هي داله ديال الزمن. اذا تيتغيروا بتغير الزمن. فيكتور فيتاس انستونتاني. هنا شفنا الفيكتور دو بوزيسيون. باش نحدوا الحركه، باش ندرسوا الحركه ضروري خصنا نحدوا البوزيسيون ديال داك المتحرك. هذا هو كنحدوها بالفيكتور دو بوزيسيون. فيكتور فيتاس انستونتاني
فيكتور فيتاس يعني بويسكي il bouge donc ضروري غادي تكون عنده une vitesse donc c'est la vitesse instantanée donc à un instant t. Dans le référentiel choisi, le vecteur vitesse instantanée du centre d'inertie du solide et la dérivée par rapport au temps du vecteur de position au G. كنديرو هاد لا ديريفي هادي نديريفيو هذا هو الفيكتور وتنديرو بارابور لهداك الريفيرونسيال. Donc l'unité puisque هذا en mètres وهذا en secondes غادي تكون متر par seconde. Les coordonnées de la vitesse. Donc عندنا الفيكتور بوزيسيون او جي هي اكس اي بلس y جي بلس زد كا كنديريفيهم. باغ اكزومبل هنا افترضنا بان الموفمون سا سوفيكسي دون لو بلان دونك غادي تولي هذه هي لا ديريفي. دونك لا ديريفي ديال هادو غادي تعطيني بيان سور جو في نوتي هاد لا ديريفي سي اكس بوين ولا ديريفي بارابور دو y بارابور ا تي y بوين وبالتالي كتولي عندي الفيتاس هي هادي الفيتاس في هذاك لو بلان في اكس اي بلس في y جي. داكور ولا كنكتبها في سيت فورمولا سامبل اكس بوين اي فاش تشوف بوين ça veut dire une seule dérivation par rapport au temps يعني اشتقاق واحد بارابور بالنسبة للزمن. دونك لو موديل دو لا فيتاس هو هذا غيكون موديل دو فيتاس بويسك هادي فيكتور. Le vecteur vitesse en un point donné est tangent toujours تيكون tangente التراجيكتوار. تيكون دابا مثلا داك تيتحرك داك الفيكتور تتكون طونجونت بطبيعة الحال لهذاك مثلا هاهي الشيء طونجونت. فاش كندير يعني الاسقاط هي هذا هو y بوين وهذا هو x بوين. دونك هادي x بوين y تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف سويفون لو سونس ديال داكور. دونك سي سا دونك هنا دونك toujours le sens ديال V هو le sens ديال الموفمون وتتكون tangente la trajectoire c'est-à-dire la direction تتكون c'est la direction qui est tangente la trajectoire. Vecteur accélération. المهم هنا الا بغينا نجينيراليزيو مثلا الفيتاس ا 3 ديمونسيون غادي نزيدو هنايا في زد كا داكور في زد كا وغادي نزيد هنايا Vz Vz est égal à dz sur dt est égal à z point وهنايا غادي تولي plus z point au carré. donc إلا بغينا نقولو à 3 dimensions. donc pour simplifier هنا درناه dans le plan. فيكتور انستانتاني. donc فيكتور انستانتاني هي لا ديريفي بما ان المتحرك تتحرك تقدر هذيك لا فيتاس حتى هي كتغير يقدر يكون يزيد في السرعه مثلا شي واحد غادي في واحد السياره يقدر يزيد في السرعه ينقص السرعه. اذا ضروري باش نحدوا هذاك لوتيديو هذيك الموفمون تنتكلموا على لاكسيليراسيون c'est-à-dire la variation ديال لا فيتاس. قبيله تكلمنا على لا فارياسيون ديال الفيكتور دو بوزيسيون سميناها فيتاس. دابا لا فارياسيون ديال الفيتاس غنسميوها اكسيليراسيون. داكور وهنا تنقولوا السنتر دينيرسي بويسك سي ان سوليد هو اللي كيبوج سي ان سوليد كيبوج ضروري غيكون عنده السنتر دينيرسي يعني مركز الطاقه نقولوا مثلا داك السوليد. Les coordonnées de HG dans le repère, donc c'est la même chose. Et pour simplifier, on à 2 dimensions, on peut étudier à 3 dimensions. Souvent dans les exercices et dans les concours, l'étude se fait dans un plan parce que le programme qui est le mouvement plan. Donc d'abord, les vecteurs qu'on dit le plan. Donc on dit A, accélération, il y a la dérivée. Donc on a يعني بالاكسبرسيون ديال اللي شفنا ديال الفيتاس. دونك تيولي عندي الاشتقاق ديال الاشتقاق. دونك تيولي الاشتقاق الثاني اكس دو بوين y دو بوين. دي سيت نوتاسيون الا شتي دو بوين عرف بان اون في لا ديريفاسيون سكوند يعني الاشتقاق الثاني. داكور دونك هادي هي لاكسيليراسيون. دونك عندي جوج ديال لي كومبوزونت سويفون اي سويفون جي ا اكس ا y. فاش كندير لو موديل تيولي عندي كوم سا راسين كاري اكس دو بوين او كاري بلس y دو بوين او كاري. غنشوفوا واحد لا باز فريني واحد لا باز اللي هو كيتبع هذا سيت ادا سيت هاد الباز هذا اللي فيكس
ولكن هذا سي واحد لا باز اللي هو موبيل كيتغير اللي ليي او موفمون تتبع الحركه ديال ام سون اوريجين توجور تيكون هو لو بوين ام و تيكون لو فيكتور فوالا نوريكم الشيما وي فوالا سي سا دونك اش قلنا السونتر ديالو لوريجين ديالو هو لو بوين ام et ces vecteurs unitaires هذه كتكون طونجونت للتراجيكتوار و تكون عندها لو سونس ديالها هو لو سونس دو موفمون وهذيك ان تتكون توجور dirigée vers l'intérieur de la concavité, toujours perpendiculaire à la U, ou dirigée vers la concavité de la trajectoire. Ou toujours l'accélération sous cette forme-là. D'accord? Donc, on a le schéma. Voilà, la concavité nazla. Donc, en bleu, c'est N. D'accord? Pardon, bon, ça c'est en fait c'est N ou hadi U. Ou hadi en bleu, il y a le composant de l'accélération. On a l'accélération tangentielle, on a l'accélération normale. يعني اللي هذه تتسمى المنظمية وهذه المماسية بالنسبة للناس كيقراو العربية. Donc voilà. Donc les expressions donc il faut retenir ça هادو خصك تبقى عاقل مناش دونك اتي اشنو هي اتي هي لا ديريفي ديال الفيتيس بارابور او طون يعني ان l'accélération tangentielle ce n'est autre que la dérivée ديال la norme ديال la vitesse d'accord la vitesse par rapport à t l'accélération normale اشنو هي v au carré على ρ Rho, c'est en fait c'est le rayon de courbure de la trajectoire. Dans le cas général, ولكن غالبا في l'étude اللي غادي نشوفوا في les exercices كيكون trajectoire circulaire. Donc تناخذوا rho est égal à r. تتكون هنايا r. Donc plus simple. D'accord. Voilà, il faut retenir هادو اللي en rouge, il faut les retenir هادو. تبقى عاقل عليهم. Donc ça c'est la dérivée du module par rapport à tel المنظم ديال في على تي وكناخذ هذاك في كندير له او كاري وكنقسموه على لو غايون وكنصيب الا كان بيان سور سيركل كتكون تنحسب l'accélération normale. Voilà. D'après le produit scalaire des deux vecteurs v et a donc il a درت a في v اشنو غادي يكون عندي غيكون عندي a v كوستينيس a v. هنا عندنا دوكا إلا كان هذا البرودوي هذا نيجاتيف كتسمى موفمون روطاردي ولا كتسمى اوسي موفمون ديسيليري دونك وهنا إلا كانت اف في بوزيتيف سي ان موفمون اكسيليري إلا كانت اف في تيغال زيرو موفمون يونيفورم دونك لي تخوا كا إلا مثلا جاك السؤال quelle est la nature du mouvement, ou bien déterminer la nature du mouvement, vous faites le produit scalaire et vous regardez est-ce que c'est positif ou bien négatif ou bien nul. C'est jamais négatif, vous dites que c'est un mouvement retardé. Il a qu'un positif, donc c'est un mouvement accéléré. Il a qu'un nul, c'est-à-dire un mouvement qui est uniforme. Qu'est-ce que ça veut dire mouvement retardé? C'est-à-dire la vitesse هي غادية ولكن الفيتاس غادي كتنقص. داكشي علاش انا البرودوي سكالير كيعطيني كيكو شوز نيجاتيف يعني هذا غادي يكون ديريجي دون السونس اوبوزي دو في داكشي علاش البرودوي سكالير نول الوغ هنا دونك في اوغمونت ا شاك فوا دونك ا غادي تكون بوزيتيف وغيكون عندها الميم سونس ديال في دونك سي بوزيتيف هنايا uniforme c'est-à-dire quoi ça veut dire ou bien ça nul ou bien ça nul donc on suppose بان عند موفمون دونك لو فيتاس اللي نون نول اش كيبقى ليا هذا اللي غيكون نول الا كانت ا نول ça veut dire que puisque a c'est la dérivée de la vitesse donc ça veut dire que la vitesse est constante donc c'est-à-dire que le mouvement est uniforme. loi de Newton voilà غادي نبداو ندخلوا في المسائل اللي هي جديه. loi de Newton. Première loi de Newton au principe d'inertie. Dans un référentiel galiléen, d'accord, c'est la somme vectorielle dans un référentiel galiléen. C'est très important le mot galilien. Il est quand galilien, la loi m'a dit qu'on vérifie. C'est la somme des vecteurs des forces appliquées à un solide et nul. Le vecteur vitesse
V de son centre d'inertie reste constante. يعني فاش هنايا يعني بطبيعة الحال في لا تير ما غادي تكون لي فورس نول، إذا ضروري اشنو بقى لنا حل واحد تتسمى البسودو يعني بسودو بسودو إكيليبر. دونك يعني دونك مثلا ما يمكنش ان في الاتير ضروري كاينين لي فورس. الا خرجنا مثلا بعدنا على المجرات وكذا، ديك الساعه ما كيكونوش لي فورس، تتسمى ديك الساعه بانه ايزولي، تتسمى ايزولي. في الاتير ما كاينش شي حاجه سميتها ايزولي، دونك كاينه بسودو ايزولي. دونك في هذه الحاله نقدروا نقولوا لا سوم دي فورس ايكال اي نول، تنسميوها بسودو ايزولي. بسودو يعني شبه معزول، ما كاينش شي حاجه سميتها معزول. Le vecteur vitesse de son centre d'inertie reste constante. Donc il y a un système واحد solide sur la terre، المجموع ديال القوى المطبقة عليه منعدم، يعني تتسمى بسودو ايزولي، يعني شبه معزول. كتكون هاد الفيتاس ديال السونتر دينيرسي ديالو اي كونستانت. هذا هو البروميي برينسيپ. داكوغ. وغادي مثلا الا درنا فوق شي مثلا درنا المجموع ديال القوى مثلا فوق طاوله، درنا المجموع مثلا ديال ار زائد بي يساوي صفر، راه هذا تتسمى يمكن لنا نطبقوا عليه، ولكن سوزونطوندي بان لو ريفيرونسيال لي على التير ايغالي ليه. داكوغ، خصنا نعتبروا بانه غالي. يعني التجربه خصنا نديروها في واحد لو طون قليل باش نعتبروا هذاك الريفيرونسيال ايغالي. الا كان لو طون طويل ما كيكونش غالي، هادشي غنرجعوا ليه فيما بعد. Deuxième loi de Newton. Donc, on va dire une petite expérience. On lance son vitesse initiale un mobile autoporteur sur une table à coussin. L'autoporteur هو الحامل الذاتي. طابل à coussin يعني واحد الطاولة à coussin داير انكليني، يعني كتحيد هذوك لي فروتمون. Dans l'angle alpha 20 degrés, donc مائلة. Et on enregistre les positions successives de son centre d'inertie. La durée séparant les deux enregistrements consécutifs est constante. Tau égale à 40 millisecondes, on obtient l'enregistrement suivant. إذا هذا هو l'enregistrement. سجلنا درنا هذيك الطاولة مايلة بواحد 20 درجة وطلقنا هذاك لوطوبورتور وحنا سجلنا التسجيل. إذا اش كنلاحظوا هاد المسافة شوية تزاد شوية وشوية تزاد وغادية وكتزاد، فهمنا؟ إذا كل ما إذا المسافة دي في نفس المدة الزمنية تزداد، بمعنى شنو؟ السرعة تزداد. تنقول يعني أن نفس المدة ولكن كتقطع مسافة أطول، سكيفي أن السرعة مثلا في هذا البوان كبر من السرعة في هذا البوان كبر من السرعة إلى آخره. اوبيري سور لونجستمون لي فيكتور فيتاس. اذا هي هذه اش كنديروا؟ راه ساهله. كنديروا المسافه مثلا في 2، كنديروا المسافه من جي 1 جي 3 كنقسموا على 2 طو. في 4 كنديروا المسافه من جي 3 جي 5 كنقسموا على 2 طو. داكوغ. Présenter au point G3 le vecteur V4 moins V2. On déduit les caractéristiques du vecteur accélération, donner le bilan des forces agissant sur l'autoporteur, déterminer les caractéristiques de F et le comparer avec MA3. Conclusion. إذا السوليسيون هي هذه. إذا كيفاش غادي نديروا هذه العملية هذه؟ كما قلت لكم بإمكانكم ديروها، يعني ماشي شي حاجة صعيبة. غادي نديرو هاد الفرق هذا، غادي نديرو الغوبريزونطاسيون ديالو، يعني هاد ديال الفيتاس في هاد البوان ناقص الفيتاس في هاد البوان. داكوغ. شنو هو؟ غادي نقسموه على حتى هو الا قسمناه مثلا على من هنا حتى لهنا، يعني نقسمو على 2 طو. اشنو غيعطيني؟ يعطيني A3، غادي يعطيني لاكسيليراسيون او بوان 3. Donc toujours encadré accélération à 3 وغادي فوالا هي هادي اكسليراسيون. دونك الا ضربناها في لاماس وكومبارينا ضربناها في لاماس غادي نكومباريوها لي فورس. شنو هما لي فورس اللي عندنا بيان سور عندنا البوا بيان سور لانه مائل، عندنا البوا وعندي لا رياكسيون.
فاش نكومباريهم جو تروف كو اكزاكتومون لا ميم شوز. De toute façon, on va corriger, on va faire la correction de ça après. Donc في الخلاصة اللي غادي نستنتجو في الآخر غاش غنستنتجو بأن MA3 est égal à la somme des forces. D'accord, somme des forces. Donc غالبا غادي نديرو لا بروجيكسيون على هذاك لاكس او اكس. دونك غادي تمشي هذيك الرياكسيون لانه سون فروتمون لان هذا كوساندير، وغادي تبقى ليا غادي تكون عندي لا سوم دي فورس. الا درت لا بروجيكسيون غادي تعطيني افيكتيف. علاش غنديرو لا بروجيكسيون؟ لان A3 غادي تكون في هذا المحور، غادي تعطيني غالبا ام جي سينوس الفا، ام جي سينوس الفا. دونك فوالا، دونك سي جو كومبار غتكون عندي A3 تساوي جي سينوس الفا، وبالتالي تنستنتجو شنو؟ تنستنتجو بان مجموع القوى تساوي ام، وكنستنتجو بطبيعه الحال la deuxième loi de Newton. Dans un référentiel galilien, la somme vectorielle des forces extérieures appliquées à un solide est égale au produit de la masse du solide par le vecteur accélération de son centre d'inertie. Donc هذا هو سميتو. اولا دائما جمله مهمه دائما نعقلوا عليها، تكون ديما في الاول، لان لما كانت هذه ما يكونش هادشي صحيح. Dans un référentiel galilien, la somme vectorielle des forces extérieures appliquées à un solide est égale au produit de la masse par le vecteur accélération de son centre d'inertie ديال H، ديال centre d'inertie. دونك هنا يمكن لينا نلاحظوا واحد الملاحظه، الا كانت H كونست، الا كانت هذه نول، يعني شنو؟ لا فيتاس غتكون كونستونت. الا كانت فيتاس كونستونت فان الصوم ديال هادو يساوي صفر. اذا ترجعوا لهذاك البروميي برينسيپ، البروميي لوا دو نيوتن، تنرجعوا لهذا، نرجعوا لفي جي كونستونت. نقدروا نقولوا بان البروميي لوا est inclus dans le deuxième loi de Newton. Troisième loi de Newton. Lorsque le corps A exerce sur un corps B، donc هذا باش هذا كمكمله، ما يمكنش لينا نحلوا لي زيكزيرسيس على هادو بجوج، ضروري هاد لا لوا تسمى لا لوا داكسيون لا رياكسيون. الا كان عندنا واحد لو كور A exerce sur un corps B une force FA par rapport à B، alors le corps B تا هو تيexercer على A la force B على A que les corps soient au repos ou en mouvement، وهادو تيبقاو صحاح. Ces forces sont opposées ont le même support، يعني تيكون عندهم منحيان متعاكسان ونفس الحامل. اذا هي هذه العباره هذه تكمل لي هذوك بجوج، هذوك لي دو لوا ما يمكنش يحلوا لي لي زيكزيرسيس ونحل بهم المشاكل، ضروري هاد التروازيام لوا تكمل لنا المساله. موفمون ريكتيلين uniformément varié. دونك المهم فاصون تاعنا غوتونيو بان ثلاثه ديال سميتو ديال لي لوا اللي كاينين. الاول والثاني ضروري يكون ريفيرونسيال غاليليا، والثالث هو مكمل، لانه بور ريزودر ضروري خصنا ناخذ بعين الاعتبار سكون ابيل لا لوا داكسيون لا رياكسيون. موفمون ريكتيلين uniformément varié. Le mouvement du centre d'inertie G d'un corps solide est rectiligne uniformément varié. C'est la trajectoire de G est rectiligne. Le vecteur accélération à G du point G reste constante au cours du mouvement. Il a l'accélération constante. فهاد الحركة كتسمى حركة مستقيمية متغيرة بانتظام. Mouvement rectiligne uniformément varié. D'accord? إذن فاش تكون لا فيتاس كونستانت يعني لاكسيلاسيون نول كتسمى موفمون يونيفورم ريكتيلين يونيفورم. هنا غتكون موفمون ريكتيلين يونيفورم فاريي ملي تتكون اش جي كي كونستانت. داكوغ هادشي هو لي زيكواسيون اورير دي موفمون بور ان موفمون ريكتيلين سولو لاكس او اكس. اللي عطاونا لاكس او اكس غادي تكون او جي هي اكس، دونك الفيتاس هي في اكس و ا اكس سي اون كونستانت. دونك يمكن لي ندير واحد لانتيغراسيون لا كونسيديرينا تي ايكال زيرو، عندنا اكس تيكال اكس زيرو في اكس تيكال في زيرو اكس. دونك يمكن لي انتيغري ندير الانتيغرال ديال هادي، الاشتقاق ديالها تعطينا اكس. دونك شنو هادي؟ هي ا اكس تي بلس اون كونستانت اللي هي الكونستانت هي تنعوض تي بزيرو، هي يعني لا فيتاس انيسيال.
هذه l'équation de vitesse, l'équation horaire de vitesse. إلا بغينا x عندنا في x هي لا ديريفي ديال x كنانتيغري هذه كتولي ليا 1 demi à x t au carré plus v0 x plus واحد الكونستانت. الكونستانت نعوض t 0 0 إذا تنصيب البوزيسيون initiale. وهذه ça représente l'équation horaire du mouvement. Équation horaire ديال vitesse, équation horaire des mouvements. إذا تلاحظوا بأن الفيتاس مثلا فاش تكون موفمون اكسيليري تتم غادية وتتزاد، إلا كانت ديسيليري أو بليان روطاردي تتم غادية وكتنقص، وإلا كانت لاكسيلاسيون كونستانت هذه موفمون ريكتيلين يونيفورميمون فاري. باردون إلا كانت نول غادي تكون موفمون يونيفورم. Application, donc Inch'Allah, on va faire des exercices. Mouvement d'un solide sur un plan incliné avec frottement, mouvement d'un solide sur un plan horizontal. Après, Inch'Allah, on dira des exercices. Donc voilà. Donc là, quand nous les frottements, on peut dire AX et F, on a les résultats qu'on va obtenir. لي ريفيرونسيال غاليليان بعدا نعرفوا بعدا شنو هما لي ريفيرونسيال غاليليان. شنو واحد غاليليان بعدا اش كنقصدو هو واحد ريفيرونسيال اللي كنعتبروه ثابت يعني شي حاجه ثابته يمكن نشوفوا من خلالها الحركه كيفاش غادي تكون. On appelle référentiel de Copernic un référentiel ayant pour origine le centre de masse du système solaire et dont les axes pointent vers les étoiles lointaines. Donc هذا هو اللي قلنا قبيله باش نبغيو مثلا ندرسو مثلا لي زاستر تنستعملوا هذا الريفيرونسيال هذا، لان مثلا بغينا ندرسو الموفمون ديال لا تير طور دو سوليل دونك خصنا نستعملوا هذا الريفيرونسيال غاليليان. الريفيرونسيال غاليليان est un référentiel dans lequel le principe d'inertie est vérifié. Ça c'est très important. كيما كتلاحظوا قبيله في دوك لي ديفينيسيون نقولوا dans un référentiel غاليليان دونك خص يكون le principe d'inertie est vérifié, sinon c'est pas غاليليان. exemple référentiel terrestre، ولكن تيرستر اي فواحد لو طون قصير. انت الا كان واحد لو طون طويل انه الموفمون ديال لا تير كتولي سيركولير وبالتالي ما كتبقاش. ريفيرونسيال جيوسنتريك اي ريفيرونسيال هيليوسنتريك هادو هما لي زيكزامبل اللي كيمكن لينا نعتبر. ريفيرونسيال دو كوبرنيك اي غاليليان on peut montrer que tout référentiel en translation rectiligne uniforme par rapport à un référentiel galilien est lui-même galilien. داكور دونك هادشي اللي قلت. دونك مثلا اللي اعتبرنا الريفيرونسيال مثلا ديال هذا ديال كوبرنيك السيستم سولار ياك، هذا ديال اعتبرنا كوبرنيك غنعتبروا بان الريفيرونسيال ديال جيوسنتريك اللي هو فهمتي اللي هو سميتو géocentrique ayant géocentrique نعتبروه غاليليا كونديسيون انه الحركه ديال لا تير ما تكونش تطلب واحد الزمن طويل باش تبان، خصها تبان ريكتيلين يونيفورم فهمتي. ونفس الشيء بالنسبه للاخر. اذا انت لهنا تنتهي هذا الدرس ان شاء الله. غادي نديرو دي زيكزيرسيس دابليكاسيون، غادي نديرو دي سيمولاسيون اوسي دي اكسبيريونس. لذلك ندعوكم الى تشجيعنا ان شاء الله، تشجيعنا باش نستمروا في هذا العمل هذا. دونك التشجيع ديالنا راكم عارفين، يعني تشجيع القناه يعني والتعريف بها ويعني والمشاركه. شكرا والى اللقاء.